ونامر بالمعروف وننهى عن المنكر ونتكاتف. يا جماعة، كل زول ما يكذب عليه رقبته ساي. والله ان نسلح، والله ان عملت الدنيا والعالمين، ان عملوا لك شفته دوشكا ربطوا لك في بيتك وربطوا لك مضاد بتاع طائرات، ويجيك امر الله، لانه ربنا قال لك انت ما استغل، ربنا قال استقيموا على نهجي، ربنا قال سيروا على دربي، ربنا قال. لكن والله نحن عاملين نفسنا فالحين، وكل زول تجي حاجة زول يدسها في بيته ويعمل لك فيها. انا يجي يتقدل على الصلاة، يجي يقعد مع الناس في الصف القدام. يا ناس يا ناس، الشيء الغش ده مو لي انا، والغش ده مو لكم انتوا. انا ما بغشكم انت، انا ممكن اغشكم وتغشوني، لكن الله ده بيتغشى، الله ده بيتجسرك منه حاجة. الله يعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور. لا 200 نحن يا جماعة. انا والله زي ما قلت لكم، والله يا نتوب ونرجع لله، يا والله نأذن بحرب من الله، لا مع الدعم السريع ولا مع الجيش ولا مع الحكومة. نرجع لله. الله كثير يقول يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله، لا تقنطوا من رحمه الله، ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. إن رجعنا له والله يغفر لنا، غفار مو زي البشر. البشر تعمل فينا الدنيا والعالمين خير، تغلط غلطه واحدة يمسحوها كلها، لكن ربنا تعلم تعمل معاه الاسراف، تسرف في الذنوب، تكتل وتنهب وتسرق، لكن لما ترجع له يقبلك، لما ترجع له يبدل لك سيئاتك حسنات. عشان كده يا جماعة باب التوبة مفتوح، وباب التوبة يا جماعة فاتح، ويا جماعة الرجوع لله واجب. وإن ما رجعنا زي ما قلت لك والله اكدوا تمام، الحرب ما مع الدعم السريع ولا مع الجيش ولا مع الحكومات ولا مع الدول اللي بيقولوها عليك دي، ولا الحرب مع الله مباشر. والله سبحانه وتعالى قادر على كل شيء. الا قد بلغت اللهم فاشهد، الا قد بلغت اللهم فاشهد، الا قد بلغت اللهم فاشهد. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اتنا في الدنيا حسنه.